هل سيتم الطلاق بين عليا وجيهان؟ أم سيحدث شيء في آخر لحظة يغير مسار الأحداث؟ هل الآن مصير عليا وجيهان في يد القاضي أم صداقات أم بوران؟ في الفيديو ده هجاوب معاكم على كل الأسئلة دي، وهنتكلم عن بعض التفاصيل المفروض إن هي بتنتظرنا في الحلقات القادمة من مسلسل المدينة البعيدة. فلو دي أول مرة بتزوروا فيها قناتي، اشتركوا في القناة وفعلوا جرس الإشعارات علشان يوصل لكم إشعار بكل فيديو خبر جديد بنزله أول بأول. ويا ريت تدعموني بلايك للفيديو ده، وصلوا الفيديو ده لأكبر عدد من اللايكات، ويلا بينا نبدأ الفيديو. خلونا الأول نتكلم على ترتيب الأحداث اللي المفروض إن احنا هنشوفها في الحلقة القادمة، وبعد كده نتكلم ونتناقش مع بعض على أهم نقطة، وهي المشهد اللي ظهر في الإعلان ومسألة طلاق عليا وجيهان. في الحلقة القادمة لما بوران هيتأكد بأن عليا رفضاه تماماً ورافضة إن هي ترجع له، ومصرة كمان على إن هي تستمر زوجة لجيهان، الوضع ده هيصيب بوران بالجنون، وبالتالي سيحمل تجاه جيهان حالة كبيرة من الغضب والحقد والانتقام. لكن جيهان لأنه واعي للأحداث اللي بتدور حواليه، بيقرر إن هو يتخذ قرار حاسم بشأن حياته ومستقبله، وهذا القرار من وجهة نظره سيكون في مصلحته ومصلحة عليا. وبالتالي بعد مرور الكثير من الأحداث بيبدأ إن عليا وجيهان الاتنين بيتفقوا على مسألة الطلاق. القرار ده بيعزز أكتر بشكل سريع وبشكل أقوى من قبل بوران، اللي بيحاول إن هو يتخذ كل الإجراءات علشان يستعيد عائلته عليا ودينيس. بيبدأ إن هو يعلن رؤيته لدينيس، بيطلب إن هو يشوف دينيس، وبتكون دي أول مطالب بوران، وبيتجاهل كل التحذيرات اللي المفروض إن اتقالت له من قبل عليا. بوران في لحظة ما بيحصل على ما يريد، بل كمان بيضطر إن هو يبذل جهد أكبر بكثير مما كان متوقعاً لتغيير ميزان القوة. جيهان اللي بيحاول إن هو يكافح على جميع الجهات في جميع الاتجاهات، سيجد بأن في كل مرة بوران يفتح له مجال جديد وجهة حرب جديدة. أما زيرين اللي على وشك إن هي تكون أمام بداية حياة جديدة، في الجهة الأخرى جيهان يحاول بدون ملل. لكن أحداث قضية الطلاق القادمة ستثبت للجميع مرة أخرى أن القدر لا يمكن التحكم فيه. ده كان ترجمة الملخص، وعلشان تكونوا فاهمين بالظبط اللي هيحصل، بوران اللي هيعلن تمسكه بشكل مفاجئ بعاليا ودينيس. عليا بتعصب من الوضع ده وبتقرر إن هي تغادر القصر. جيهان بياخد عليا وبيروحوا للفندق زي ما شاركت معاكم في التسريبات، وتأكدتوا من التسريبات دي من خلال الإعلان. وهم في الفندق هيكون في ما بينهم لحظات ومشاهد لطيفة، لكن في نفس الوقت جيهان بيحاول إن هو يلاقي حل للوضع ده، فبالتالي بيقرر إن هو يتكلم مع عليا في الموضوع ده. وجهة نظر جيهان أنا شايفة إن هي مناسبة جدا ومثالية جدا. لما الجواز ده بدأ الاتنين كانوا مجبرين عليه، الاتنين ما اختاروش العلاقة دي ولا الزواج ده، وبالتالي من وقتها لحد دلوقتي الزواج ده هو مجرد زواج على الورق. وبما إن كل الجهات دلوقتي ضد الزواج ده، فهو قرر إن يتم الطلاق علشان يرجعوا تاني يتقابلوا من جديد، أو يرجعوا تاني يتجوزوا من جديد، ولكن المرة التانية هتكون باختيارهم هم، ووقتها يكون جواز مثالي متكامل، زوج وزوجة، بس المرة دي ما يكونش على الورق. وحتى إن عليا وضحت في الإعلان إن وقتها كمان يكون عندنا طفل. إذن الهدف كله إنهم عاوزين يتطلقوا، يحلوا المشاكل دي كلها، وبعدها يرجعوا تاني يتجوزوا، ولكن باختيارهم هم، ويكونوا عيلة كاملة متكاملة. ولأن عليا بتثق في قرارات جيهان، فهي كمان بتوافق جيهان على الرأي ده، وبالفعل بيبدأوا إن هم يتخذوا إجراءات الطلاق. بيمضوا على الورق بيبدأ إن هو يروح المحكمة. طبعا في وسط كل الأحداث دي احنا عندنا في الجانب التاني زيرين وتسريبات زيرين اللي أنا أصلا شاركتها معاكم قبل كده. وفي وسط كل الأحداث دي بقى خلاص بوران بقى بيتحرك وبيخرج من القصر، والوضع بقى طبيعي جدا، بقى إنسان طبيعي.
وبوران كمان بيعزز القرار ده لأن هو عاوز يستعيد عائلته. كل الأحداث دي بتمشي بشكل طبيعي لحد لما بنوصل لمرحلة المحكمة. بنشوف في الإعلان إن الاتنين قدام القاضي قالوا كل حاجة عكس اللي هم حسنها، وعلى الرغم إن هو كان مشهد طلاق إلا إن إحنا كلنا كنا مبسوطين جدا من المشهد ده. قد إيه كان مشهد حلو ولطيف. الكاتبة قدرت إن هي تصيغ المشهد ده بطريقة ما تخليش المتابعين يستاءوا أصلا من المشهد ده. وبنشوف صداقات في كذا لقطة. في لقطة بنلاقيها قد إيه إن هي متعاطفة ومتأثرة جدا بالكلام اللي هي بتسمعه من عالية وجيهان، لأن هي أكيد عارفة ومدركة قد إيه الاتنين بيحبوا بعض. وفي لقطات تانية بنشوف صداقات المتسلطة الجامدة اللي مشاعرها دايما ما بتفرقش معاها أي حاجة. وهنا نيجي لأهم سؤال وأكتر سؤال دلوقتي بيتسأل من المتابعين: يا ترى الطلاق ده هيحصل؟ يا ترى الطلاق ده هيتم؟ فخلوني أقول لكم إن وفقا للتسريبات اللي تم تداولها في اليومين اللي فاتوا، إن في اللقطة دي أو في المشهد ده تحديداً، يعني في المشهد اللي ظهر في الإعلان، إن الطلاق مش هيتم. لكن، ونحط لكن بين قوسين ونحط كمان مليون خط تحت كلمة لكن في شيء هيحصل هيغير الموازين. الطلاق مش هيتم في المشهد ده اللي ظهر في الإعلان، لكن هيتم بعدها. يا إما بعدها ده اللي هو بعديها بحلقة واحدة، يا إما بعدها بعدة حلقات قليلة جدا. وهوضح لكم دلوقتي ليه. لو فرضاً الطلاق ما تمش في مشهد المحكمة، هيكون ده بسبب أمرين: يا إما بقرار من القاضي، يعني القاضي يشوف إن الاتنين مش محتاج إن هما يتطلقوا ويحس إن الاتنين بيحبوا بعض فيرفض قضية الطلاق، أو إن صداقات تحس على دمها شوية فتقرر إن هي تقول أي حاجة الطلاق ده ما يتمش. لو لاحظنا في الصور اللي كانت مرفقة مع الملخص بنشوف فيها عالية وهي وجهها مصدوم، شافت حاجة وهي مصدومة، والمحامي بجوار عالية المفروض إن هو كان بيشيل حاجته في الشنطة خلاص. يعني اللقطة دي المفروض إن هي تكون بعد ما القاضي قال كلمته خلاص. فيا إما بوران هيظهر ويغير مسار الأحداث ويبين إن هو لسه عايش، يا إما في حاجة تانية غير متوقعة تحصل وتخلي الطلاق ده يتم. طبعاً أغلب الفانز والمتابعين على مواقع التواصل الاجتماعي بيتوقعوا إن مفيش أصلاً طلاق هيحصل بشكل عام. أنا شايفة إن في المشهد بتاع المحكمة مش هيحصل طلاق، لكن بعدها هيكون في طلاق. لأن خدوا بالكم إن الحلقة أصلاً هتنتهي مع كلمة القاضي، يعني لما القاضي هيقول كلمته الحلقة هتنتهي، فهنفضل متعلقين للحلقة اللي بعدها. فكده كده في طلاق، سواء بقى في الحلقة اللي بعديها بعدة حلقات بسيطة، بس في طلاق وهيكون قريب. ودلوقتي لو أنا هسألكم انتوا، هطرح عليكم انتوا السؤال: تتوقعوا الطلاق يتم ولا لأ؟ ولو عندكم رؤية معينة لمشهد المحكمة، ايه الرؤية اللي انتوا شايفينها أو ايه التوقع اللي انتوا شايفينه لترتيب الأحداث في مشهد المحكمة؟ شاركوني رأيكم وتوقعاتكم في التعليقات أسفل الفيديو الحالي. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا لكم وشكرا لدعمكم وشكرا لمتابعتكم.